الواحد. هذا أبو طية. اي اقرا حالها الفيدة. هذا الدليل سموه أبو طية يمكن من هذا الحجر اللي داخله. على حاج المحص. ايه هذا المحص. ابو طية طال عمرك شوف. نعم نعم نعم. اجل هالطية هذه. ايه شوف مقدار السين باهي. نعم. هذه مسمينه أبو طية. أبو طية على أساس إنه قادها المحص قادنا. نعم. الطية هذه سموه أبو طية. نعم. إي نعم. معنا الجليب هذا من هولو. هذا جليب هذه البيضة جليب المسهوج. هذه البيضة جليبة المسهوج. نعم الموقع شايفينه. البيضة أي المسهوج أو المسهوج. ما فرق بينهم. أي حلو. طبعا ما شاء الله القلبان عددهن يا أبو سفاح كم تقريبا جليب؟ كله. هي تقريبا يعني. كل القلبان. كل النقرة. كل النقرة. فوق 70. ما شاء الله. نطلع الآن نتجه للجليب اللي بعده. هذا الجليب أيضا من هو جليبه هذا؟ جليب جعيث. اي هذا جليب جعيث ابن مخيدش. مكتوب عليه. هذا الأفقان. هذا اللي طبعا اشتغل به. اي هذا جليب جعيث ابن مخيدش. بعد نطلع على الجليب اللي بعده. هذا من هولو. مو هو نفتحه بس. موقعه. هذا طال عمرك. المنور ابن زيد. هذا جليب منور ابن زيد. نعم. شو اسمه؟ أم الخناجر. هذا أم الخناجر. بعد اللي بعده نتجه. هذا تصميم سليم أبو فهد. تصميم حبيبي. وشلون أبو فهد؟ طيب عساك طيب. طيب بالله. أبوك شلون؟ طيب لله الحمد. طبعا متجهين للجليب هذا. هذا الجليب هذا اسمه شخب الظبي. هذا شخب الظبي. لا المسهوج. للمسهوج. ها هذه حنفية مسويها أبو فهد طبعا. تخطيط. والآن يتجه الأمير للجليب عسيلان. جليب عبد الله. هذا جليب عبد الله الأسعد الله يرحمه. هذا عسيلان. نحاول قدر الإمكان أن نطلع موقع القلبان. وهذول هلي عليهن هالمقام. هذا طال عمرك. هذا اسمه رضيمان. هذا رضيمان من هولو. جليب حزل الفديد. جليب حزل الفديد. حلو. وهذا من هولو اللي على يمناك. هذا اي هذا صليبيخ. صليبيخ منه محمد بن عجيل. محمد بن عجيل. هذا تصميم أبو ناصر الله يرحمه. هذا تصميم أبو ناصر. الفهادية. هذا الفهادية. جليب الشايب ابن ناصر. نشوفه هاي تشوفون الرشيد بيفتحه. مصممة سداسية. ايه تصميم صبة. سالم الناصر. حلو تصميم ممتاز جدا. وبعد نمشي من الفهادية على طبعا ما شاء الله القلبان كثيرة. لذلك الأمير كثر خير ولو يعطينا نبذة عن بعضهم بس. لا ايه نستخسر الموضوع. ايه نختصر حنا. وهذا منه جليبه. هذا جليب. هذا جليب المرحوم حمدان. هذا الله يرحمه حمدان الفديد. اللي تشوفونه كاميرا. وهذا
أيضا شكله متعوب عليه. هذا محمد بن عزيل. وهذا جليب محمد بن عزيل. الجليب هذا شو اسمه؟ العشيرانية. واللي قبله وش اسمه جليب حمدان؟ مريسن. فريسن. ايه. نتجه للجليب هذا. هذا من هو جليبه؟ هذا جليب فنغش. هذا جليب فنغش. وش اسمه؟ مالوس. نساء طبعا الامير، لكن ما كل حادث يعني خاطر. جليبة فنغش. جليبة فنغش. ها طبعا. وطبعا هذا مثل ما انتم شايفين جليب فنغش بجنبه. ايه. الجليب هذا المسكر. الجليب مسكر. هذا جليب فنغش الثاني. هذا جليب فنغش الثاني. ابو وشو؟ ابو جدير. اي حلو. اشوف قلبان قدامي على الجهة اليمين هذه. من هيله هذه؟ هذه لا نجري ما حاجة عاد كل جريب نقف عليه نقول هذا. اي لا صعبة. اي احنا بس عطينا ما وجد. الله يعطيك العافية. طبعا شايفين الامير كثر خيره والله. احنا اخترنا قلنا الارشيد جيب لنا اي شخص يعطينا الاسامي، وهذه ما فيها يعني ادل الامير. والقلبان شايفينه لله الحمد تقريبا 70 قليب. هذا الجليب من هوله اللي بجنب الجيب. هذا الجليب طال عمرك. عيد الرياعي. هذا العيد الرياعي الجليب. وش اسمه؟ ما تدري وش اسمه؟ الوسيع. الوسيع. طبعا هذا احد هذا الدلو اللي انتم شايفينه عند الجليب. هذا الدلو اللي كانوا يستخدمونه بالسابق، وفي ناس تستخدمه الى الوقت الحالي. وهذا الوسيع اللي مشابك معه له جليب ثاني عاد ما ادري وشو. هذا جليبين بقرو واحد. جليبين بقرو واحد. الجليب الاخر من هو له؟ الجليب الاخر هذا المنور زيد. هذا مفضي. اسمه مفضي. منور بن زيد جليب. شكرا جزيلا لك. كلمة تقولها يا أبو سفاح للجماعة. يشكرك والبداية. أول شيء طال عمرك نشكرك على محاضرتك. يا هلا وسهلا معنا وعلى اهتمامك بالموضوع هذا. نعم. وعلى كل حال إن هذا تاريخ. نعم. كل له حقه يعني. اي نعم. تاريخ للي بعد مستقبل. حلو. اي زين. كلمة نصيحة للجماعة. نصيحتك انت بما انك امير، لك كلمة يعني اكثر العالم ودها لي من جماعتك من ربعك ودهم يسمعون كلمة نصيحة منك. كلمة نصيحة انهم يتجوزون حياة اهلهم الطيبة واباهم واجدادهم. يعطيك. اي العلوم الطيبة هم ما تخفى عليهم. شكرا جزيلا على هالمقابلة وحسن المقابلة. مع السلامة. مع السلامة. الله يسلمك.
يلا انزل. الآن راح ننزل طبعا نصور. تعال ذياب ليه ما تجي؟ ما اعرف انزل زيي. ما اعرف ننزل. طبعا الآن بعدين ننزل حنا شايفين؟ بدينا ننزل بالعمارة. هذه العمارة وهذه فيها فرش. طبعا الجو بارد هنا ما شاء الله. والله برد عندك بمكان صحراوي. هذه المكان من أماكن الآثار. لو تلاحظ فيه كأنه درج هنا. لاحظ حتى للخروج. طبعا مع الأيام والسنين بدأت تندثر وتندفن. شايفين انهداد الحجر. شو مسوي هذا؟ طبعا هذه مكان كانت في الماضي أثناء الحرب الناس تجي هنا تقيل أو تنام القيلولة في الظهر. الآن نبي نطلع من الآثار اللي حوله. مو زي وين دور ثاني؟ شايفين معشعشة بعض العصافير. وين هنا ليش؟ الدور الثاني؟ وهنا متشققة الأحجار اللي فوق في تشقق. لو تلاحظون يعني آهلة